ما هو الفطر الريشي الأحمر؟ يطلق على الفطر الريشي الأحمر لقب ملك النباتات الطبية. فهل تعرفون فوائد الفطر الريشي؟ الفطر الريشي لوسيديوم هو واحد من الأطعمة الأكثر قيمة التي تقع في مجموعة من النباتات الطبية، وقد أجريت العديد من الدراسات على فوائد الفطر الريشي، وكلها تشير إلى أنه مغذي جدا. خبراء التغذية ينظرون في فوائد الفطر الريشي. هذا نبات الشفاء، هو بديل وتكملة لكثير من الأدوية الكيميائية والضارة. إذا كنتم تريدون الصحة البدنية والحيوية العقلية وحياة طويلة، فننصحكم باستخدام الفطر الريشي. الآن سنعرفكم في هذا الفيديو على الفطر الريشي وفوائده وأضراره وآثاره الجانبية وخواصه المذهلة وطريقة استعماله. تابعوا الفيديو للأخير لمعرفة المزيد، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة. ما هو الفطر الريشي؟ الفطر الريشي مع الاسم العلمي غانوديرما هو نوع من الفطريات الحمراء، وخلافا للاعتقاد الشائع ليس كل الفطريات الحمراء ساما. الفطر الريشي هو واحد من أكثر الأطعمة اكتمالا وفائدة في العالم، والذي لديه العديد من القيم الغذائية والعلاجية. الفطر الريشي هو فرع من فطر المظلة التي تنمو في الطبيعة على الخشب وجذور الأشجار، مع حوالي 80 نوعا مختلفا. فإن الفطر الريشي من النباتات البرية والتي تنمو في الطبيعة بشكل طبيعي، والتي يتم إنتاجه أيضا في المزارع الفطرية هذه الأيام مع تقنيات خاصة. يحتوي الفطر الريشي على نسيج خشبي ولامع ومصقول، ويختلف كثيرا عن باقي أنواع الفطر من حيث المظهر. وقد استخدم الفطر الريشي في الطب التقليدي في شرق آسيا لآلاف السنين، كما يعتبر الفطر الريشي في الطب الياباني التقليدي من الأعشاب المبجلة، وقد أطلق عليها الشعب الياباني ريشي، وهذا يعني ملك النباتات الطبية. الفطر الريشي في الصين هو رمز للصحة وطول العمر مع السعادة في الحياة، وقد استخدمت للعلاج الطبي لأكثر من 2000 سنة، وكان يستخدم مرة واحدة فقط للأباطرة والشيوخ، ولم يكن متاحا للجمهور. وكان الأغنياء يستخدمون مشروب الفطر الريشي في العصور القديمة على أمل الخلود والهدوء. في الصين القديمة كان يشار إلى الفطر الريشي باسم نبات التمكين الروحي، والفطر البالغ من العمر 10 سنوات في اعتقاد الصين القديمة، وشرب جرعة من الفطر يجلب الخلود وطول العمر. الفطر الريشي الآن معروف في جميع أنحاء العالم، وفي الطب التقليدي يستخدم هذا النبات المذهل في علاج العديد من الأمراض الجسدية والعقلية، وهو جرعة للشفاء. الفوائد الطبية للفطر الريشي: استخدام المواد الطبيعية للوقاية من الأمراض وعلاج المشاكل الجسدية والعقلية ليست جديدة. الطبيعة لديها العديد من العجائب، وقد اعترف البشر بجزء منها، ولا يزال يجهل الكثير. وفي القرن الحالي اتخذ البشر نهجا ثانيا أزاء الطبيعة، وأنشأت معجزاتها وحملات الدعم في جميع أنحاء العالم لاستهلاك المنتجات النباتية العضوية. وفي الوقت نفسه تعرف أنواع مختلفة من الفطريات بأنها العناصر الغذائية الأكثر قيمة في الطبيعة، وأجريت أبحاث واسعة النطاق على خصائص الفطريات. وقد ثبت الفوائد الطبية للفطر الريشي وفقا للأدلة العلمية والدراسات على العينات والدراسات السريرية على المرضى، تشير إلى شفاء الفطر الريشي والفوائد الطبية للفطر الريشي. هنا نذكر 20 فائدة طبية للفطر الريشي التي تمت الموافقة عليها علميا. تشمل الفوائد المذهلة للفطر الريشي ما يلي: 1. صحة القلب. وجد الباحثون في الصين واليابان أن حمض غاندوريك الموجود في الفطر الريشي يحسن تدفق الدم وينظم استهلاك الأكسجين في عضلة القلب. أيضا الفطر الريشي فعال في خفض الكوليسترول ويمنع جلطات الدم في الشرايين. وفقا للبحوث استهلاك الفطر الريشي لمدة 2 أسبوع سوف يقلل بشكل كبير من ضغط الدم. الكوليسترول وارتفاع ضغط الدم هو من الأمراض الوبائية في القرن الحالي التي يتم علاجه بشكل طبيعي عن طريق استهلاك منتجات الفطر الريشي. 2. مضاد للحساسية. استخراج الفطر الريشي يمكن أن يمنع بشكل كبير أنواع مختلفة من الحساسية، بما في ذلك الربو والتهاب الجلد، وهو مركب وجد في الفطر الريشي قد ثبتت آثاره المضادة للفيروسات والحساسية
يطلق عليه مضادات الهستامين في الجسم، ويتصرف على غرار الأدوية المضادة للحساسية. الفطر الريشي مفيد لعلاج الحساسية الناتجة عن الصدمة التأتبية والتهاب الجلد وحمى القش وخلايا النحل والحساسية الغذائية والصيدلانية كاستخدام بعض أنواع الأدوية. 3. علاج الكبد الدهني والتهاب الكبد وتليف الكبد. هذا النبات القوي يحمي الكبد من الضرر الفيزيائي أي المادي والبيولوجي. يمكن للمرضى الذين يعانون من الكبد الدهني وتليف الكبد الناجم عن الكحول أن يعالجوا الكبد بشكل أسرع مع استخدام عصارة الفطر الريشي. الفطر الريشي يمكن أن يساعد الناس الذين هم في مراحل المبكرة من أمراض الكبد الكحولية، ولكن في فشل الكبد الحاد والكامل العلاج مع الفطر الريشي ليس فعالا. يمكن للمرضى الذين يعانون من التهاب الكبد B وزيادة أنزيمات الكبد استخدام الفوائد الطبية للفطر الريشي. ضعوا في اعتباركم أن علاج التهاب الكبد B صعب للغاية، ومن الممكن الانتكاس عن طريق التوقف عن العلاج. المركبات القوية الموجودة في الفطر الريشي فعال جدا في تطهير الكبد وإزالة آثار الأدوية الكيميائية من الكبد، وسيتم تسريع تجديد أنسجة الكبد جنبا إلى جنب مع الأدوية الموصوفة واستخدام مستخلص الفطر الريشي. 4. إخراج السموم من الجسم. الفطر الريشي يزيل السموم من الجسم. استخدام الأدوية الكيميائية والأطعمة المصنعة يزيد من السموم في البدن ويسبب آثار جانبية غير مرغوب فيها. أحد الفوائد الطبية للفطر الريشي يرتبط بزيادة الأكسدة وتنظيم كمية الحموضة في الجسم. بالإضافة إلى ذلك يزيد الفطر الريشي من القدرة على أكسجة الأنسجة حتى 1.5 مرة، إزالة السموم من الجسم والحد من الآثار الجانبية غير المرغوب فيها للأدوية وتنظيم كمية درجة الحموضة هي من الفوائد الطبية للفطر الريشي في البدن. 5. علاج أمراض الكلى. أمراض الكلى الشائعة بما في ذلك التهاب الكلى المزمن ومتلازمة الكلى السكري والتهاب الكلية ترتبط مباشرة مع ارتفاع سكر في الدم ومستويات الكوليسترول في الجسم. الفطر الريشي له تأثير كبير على خفض مستويات السكر في الدم والكوليسترول وتنظيم اليوريا. الطب التقليدي قادر على تثبيت أمراض الكلى وتسريع الشفاء عن طريق استخدام الفطر الريشي. 6. المساعدة على النوم المريح. الأدوية العشبية الصينية توصي تقليديا بالفطر الريشي للنوم المريح. الاستخدام المنتظم للفطر الريشي يخلق الاسترخاء ليلا ومناسب للغاية للأشخاص الذين يعانون من الأرق. شرب كوب قبل نصف ساعة من النوم سيجعل الشخص ينام تدريجيا وعميقا من أجل الانتهاء بشكل أفضل من الفوائد الطبية لفطر الريشي. يجب أن تستمر عملية العلاج حتى يتم حل المشكلة. 7. الصحة النفسية. ينصح بالفطر الريشي المجفف لعلاج المشاكل العصبية الناجمة عن الإجهاد البيئي المحيط بالفرد. هذا النبات ليس له تأثير مهدئ مماثل للمخدرات ولن يسبب الإدمان، وبهذه الطريقة يمكن استخدام الفطر الريشي في الجدول الزمني اليومي في شكل مسحوق مجفف. الإجهاد والتوتر هو أكبر مشكلة للناس في المجتمعات الآلية ويسبب آثار غير سارة على الفرد. ومن المثير للاهتمام أن نلاحظ أنه وفقا للدراسات التي أجريت في اليابان والفوائد الطبية للفطر الريشي كان لها أيضا تأثير إيجابي على علاج مرض الزهايمر. 8. تقوية العضلات. واحدة من فوائد الفطر الريشي هو الحد من آلام العضلات والشعور بالاسترخاء في عضلات الجسم. يمكن لأولئك الذين يتعافون من المرض تسريع عملية تقوية عضلاتهم عن طريق استهلاك فنجان من قهوة الفطر الريشي يوميا. 9. تقوية الجهاز المناعي. الفطر الريشي مفيد جدا في تعزيز الجهاز المناعي. الفطر الريشي لا يحفز الجهاز المناعي فحسب، بل ينظم الجهاز المناعي أيضا. هذا التنظيم يحسن التوازن الأيضي في البدن ويمكن تصنيع الحمض النووي. هذا الاتجاه في العمل له تأثير إيجابي على زيادة خلايا الدم البيضاء وتقوية الجهاز المناعي. الفطر الريشي يمنع المرض عن طريق تعزيز الجهاز المناعي. 10. الوقاية من الشيخوخة المبكرة. أشعة الشمس والهواء الملوث والأطعمة المعلبة والأدوية الكيميائية والإجهاد إلى غيره يزيدان من عملية الشيخوخة
ويزيدان من أعراض الشيخوخة في الفرد. مع الاستهلاك المستمر من الفطر الريشي سوف تلاحظون تأخير في عملية الشيخوخة، وبالتالي زيادة في طول العمر. الفطر الريشي يلعب دورا في مكافحة الجذور الحرة ويمنع الشيخوخة المبكرة. 11. فقدان الوزن واللياقة البدنية. الأكسجين ضروري لحرق الدهون كوقود. ارتفاع مستويات الأكسجين يزيد التمثيل الغذائي للبدن ويؤدي إلى فقدان الوزن. الفطر الريشي يخلق المزيد من الطاقة عن طريق زيادة الأكسجين في الدم، وبهذه الطريقة فإن استخدام منتجات الفطر الريشي جنبا إلى جنب مع التدريب المستمر وممارسة الرياضة يكون له تأثير كبير على فقدان الوزن. 12. مضادات الأكسدة القوية. الفطر الريشي هو من أقوى مضادات الأكسدة العشبية في النباتات. الفطر الريشي محتوي على كمية كبيرة من المواد المضادة للأكسدة، بما في ذلك السكريات، البيبتيدات، البولساكريد، والمركبات الفينولية. مضادات الأكسدة لها أكبر تأثير على صحة الإنسان. 13. الوقاية من السرطان. الفطر الريشي هو المادة النباتية الأكثر فعالية المعروفة لمكافحة انتشار الخلايا السرطانية. في دراسة طبية واحدة تلقى 36 شخصا يعانون من سرطان متقدم الفطر الريشي 3 مرات في اليوم لمدة 12 أسبوع، وأظهرت النتائج التي تم الحصول عليها بوضوح زيادة في الخلايا السليمة في المرضى. نقص الأكسجين هو أحد الأسباب الرئيسية للسرطان. تنمو الخلايا السرطانية دون الحاجة إلى الأكسجين. لا يمكن للخلايا السرطانية أن تنمو في بيئة غنية بالأكسجين. وقد أظهرت العديد من التجارب المختبرية أن فطر الريشي يمكن أن يمنع الانبثاث السرطاني. يستخدم الفطر الريشي في العلاجات العشبية لقمع الخلايا السرطانية، ومن المثير للاهتمام أن نعرف أن الجمع بين مسحوق الفطر الريشي مع الشاي الأخضر سيعزز نمو الخلايا السليمة. 14. علاج العدوى. يمكن للأشخاص المعرضين لأمراض الالتهابات الوقاية من العدوى والالتهابات عن طريق استهلاك مشروبات الفطر الريشي والجمع بين النباتات الطبية الأخرى. يمكن الوقاية من الالتهابات والعدوى الثانوية الناجمة عن مجموعة متنوعة من الأمراض عن طريق الفطر الريشي. 15. علاج الاكتئاب. استخدم الرهبان الصينيون القدماء الفطر الريشي للتحضير ذهنيا في التأمل، وقد استخدم الفطر الريشي غانوديرما لعدة قرون لعلاج التوتر والقلق والأمراض العقلية والاكتئاب. الخصائص المهدئة للفطر الريشي فعال في قمع الأمراض العقلية. 16. صحة البشرة. يمكن أن يكون الاستخدام الموضعي للفطر الريشي فعال جدا لشفاء قرحة الجلد والأكزيما والصدفية ولدغات الحشرات والجروح. لهذا الغرض يسحق النبات الطازج للفطر الريشي ويتم وضعه على الجرح. 17. علاج عدوى المسالك البولية والتهاب المجاري البولية. الفطر الريشي يخفف أيضا التهاب المسالك البولية ويسهل عملية الشفاء. في دراسة حالة تم علاج 88 مريضا بعدوى المسالك البولية مع الفطر الريشي لمدة 2 أسبوع. يأخذون يوميا جرعة معينة من الفطر الريشي، وقد أعطيت لهؤلاء الأفراد عن طريق وصفة طبية من الطبيب، وكانت نتائج هذه التجربة تحسنا كبيرا في عدوى المسالك البولية في المرضى الذين عولجوا. واحدة من الفوائد الطبية للفطر الريشي هو زيادة تدفق البول وصحة البروستاتا لدى الرجال. 18. تقليل الالتهابات. استخدام الفطر الريشي فعال للحد من الألم في الأمراض الالتهابية. الفطر الريشي يمكن أن يساعد في الحد من التهاب المفاصل الروماتيدي. يستخدم الفطر الريشي لكبار السن الذين يعانون من التهاب المفاصل الروماتيدي المفصلي كعلاج بديل للأدوية الكيميائية. 19. نقص السكر في الدم. الفطر الريشي يقلل أيضا من مستويات السكر في الدم. السكريات مع آثار هيبوغليتيك تلعب دورا في هذه العملية في زيادة مستويات الأنسولين والبلازما لتحسين التمثيل الغذائي للكبد من الجلوكوز. 20. العلاج الإشعاعي. يمكن للأشخاص الذين يخضعون للعلاج الإشعاعي تعزيز الجهاز المناعي وتحقيق النتائج أفضل من العلاج الكيميائي عن طريق تناول مشروبات الفطر الريشي يوميا. الفطر الريشي فريد من نوعه في الحد من أعراض العلاج الإشعاعي مثل الغثيان والقيء والحمى والعدوى. المرضى الذين يستخدمون منتجات الفطر الريشي الغذائية في نفس الوقت مع العلاج الإشعاعي
سوف يواجهون فقدان الشعر وفقدان الوزن بشكل أقل. أما بالنسبة للقيمة الغذائية للفطر الريشي، الفطر الريشي يحتوي على 400 مادة من المواد الغذائية التي تعزز بشكل مثير للدهشة القوة البدنية والصحة العقلية. بعض العناصر الغذائية الموجودة في هذا النبات السحري تشمل السكريات المتعددة، مضادات الأكسدة، الإيدينوسين، بروتين، قلويدات، بوتاسيوم، فوسفور، كالسيوم، الفيتامينات A و C و E و D وجميع فيتامينات B. كيفية استخدام الفطر الريشي: الاستهلاك المستمر للفطر الريشي في جرعات صغيرة فعالة جدا. لا ينصح بجرعة زائدة من الفطر الريشي في حصة واحدة، وأن استخدام الفطر الريشي ممكن بالطرق التالية. أولا، استهلاك الجزء اللحمي من النبات في شكل مجفف. ضعوا قطعة مجففة كبيرة من الفطر الريشي في الماء الساخن لمدة 20 دقيقة على الأقل. زيادة حرارة المياه ولمدة أطول تلعب دورا في استخراج الخصائص والفوائد العلاجية والطبية للفطر الريشي. ثانيا، استهلاك مسحوق الفطر. صبوا الأجزاء اللحمي من الفطر الطازج أو الجاف في طاحونة واطحنوه جيدا. يمكن إضافة هذا المسحوق إلى الشاي أو القهوة. جرعة الفطر الريشي يعتمد على الحالة البدنية لكل شخص واحتياجات الجسم. عادة ما يتم استهلاك ما بين نصف ملعقة صغيرة أو ملعقتين من مسحوق الفطر الريشي من يوم إلى يومين بينهما. هذا المقدار له خصائص وفوائد لا تعد ولا تحصى للأشخاص الأصحاء. معدل استهلاك هذا الفطر يختلف وفقا لنوع المرض وتطوره. العمر والجنس والصحة وتطور المرض هي مكونات مؤثرة في استهلاك الفطر الريشي. على سبيل المثال، يحتاج البالغون المصابون بالسرطان أو السكري أو التهاب الكبد المزمن إلى 600 إلى 1800 ملغرام من الفطر يوميا. أما بالنسبة إلى الآثار الجانبية المحتملة لاستهلاك الفطر الريشي: غانوديرما. الفطر الريشي غانوديرما لوسيديوم هو واحد من أقوى النباتات الطبية التي ليس له آثار جانبية غير سارة إذا استهلكت بشكل صحيح وعلى طريقة معتدلة. وقد أبلغت عن بعض الآثار الجانبية غير المرغوب فيها مع استهلاك الفطر الريشي، الذي غالبا ما يكون سببه رد فعل الجسم لإزالة السموم أو الجرعة الزائدة الموصي بها من الفطر الريشي. وتشمل هذه الأعراض ما يلي: مضادات التخثر. قد يتسبب الفطر الريشي من زيادة خطر النزيف، تجفيف الأنف والفم والحنجرة، مشاكل في الجهاز الهضمي والمعاناة من اضطرابات المعدة، طفح جلدي والشعور بالدوخة والدم في البراز، العطس والحساسية. إذا كنتم مصابين بمرض معين وتستخدمون الأدوية فاستشيروا طبيبكم. يجب أن يتم استخدام النباتات الطبية لمرضى معينين تحت إشراف طبيب. يجب على النساء الحوامل والمرضعات تجنب استخدام النباتات الطبية وفطر الريشي. لا يسمح باستخدام الفطر الريشي لأولئك الذين يخضعون لعملية جراحية. أما بالنسبة للتداخلات الدوائية للفطر الريشي، يجب الحذر من تناول الفطر الريشي بالتزامن مع بعض أنواع الأدوية، حيث يتداخل تأثير الفطر الريشي مع آلية عمل هذه الأدوية. ومن أهم هذه الأدوية ما يأتي: مثبطات المناعة. أن تناول الفطر الريشي قد يعزز استجابة الجهاز المناعي، لذلك ينصح بعدم تناوله عند الأفراد الذين يتناولون مثبطات المناعة. العلاج الكيميائي. يحتوي هذا الفطر على بعض أنواع مضادات الأكسدة الفعالة التي تتفاعل مع العلاج الكيميائي الذي يعتمد بشكل أساسي على الجذور الحرة. لا يمكن تحقيق الفوائد من الفطر الريشي إلا إذا استهلكت بشكل صحيح في الجرعة الصحيحة. والإفراط في استخدام جميع النباتات الطبية يمكن أن يسبب آثار جانبية غير سارة. إذا كنتم تستهلكون الفطر الريشي بشكل متوازن سوف تواجهون الصحة والحيوية في حياتكم. أتمنى أن يكون هذا الفيديو مفيدا لكم. لا تنسوا الاشتراك والإعجاب بالفيديو.